خصنا نوضحوهم. مبروك علينا. اسمحوا لي، اسمحوا لي. الو، السلام عليكم. الو، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحيحه؟ اموركم هانيه؟ مبروك علينا الشركه، الشركه. نعم السي، مبروك علينا، فعلناها. اول فريق مغربي كيفعل. نعم السي، ها هي اول فريق مغربي كيدخل الاستثمار. حنا راه سبقناهم في كل شيء، ها هو حتى هادي راه بزاف، وخلاها سيدنا الله ينصرو، فليقتدوا بفريق الرجاء. الانتدابات غادي ان شاء الله، غادي الناس خدامين استثمار، وراك ليا مستشارين جداد غيدخلوا العالم الاستثمار مع الرجاء، والعلاقات غتكبر والتقديم غيكون احترافي، اللهم بارك. العالمية خويا، الله اللي عطانا، الله اللي عطانا. مبروك علينا وسلم لي على الوليدات، وان شاء الله راه غنحضروا في ال zone 7 ان شاء الله، نتلاقاو تماك. يلا سير، الله يعاون، سير تهلا براسك. اخوان، مبروك علينا، مبروك علينا الشركه، وحنا فرحانين. انا اليوم فرحان، اليوم فرحان كرجاوي، كنفتخر بهذا النادي وكنفتخر بزاف د الحوايج. الحمد لله انني كرجاوي، والحمد لله دزنا من ازمات وصبرنا، وصلنا لواحد النهار زوين، واحد النهار اللي جديد في تاريخ الرجاء، اللي غنبداو فيه واحد العهد جديد، واحد البداية ديال جديدة اللي عمرها كانت في الرجاء ان شاء الله نحو العالميه. كنا في العالمية من قبل ومازال دابا غنطلعوا البوديوم ديال الصح ان شاء الله، نوليو ننافسوا الفرق الكبار، وهذا الشيء اللي بغينا، واللهم بارك. وتحية للاعبين، خدموا على راسكم، خدموا على راسكم، راه هاد العام راه ما غترتاحوش، ما كايناش الراحة بحال العام ديال ال doublé، ما غترتاحوش. قطع.